ما أقول لك كله كان عندي بزاف لي زوف. حبيت نجي لأنطاليا إن شاء الله باش نعاون الفريق هذا إن شاء الله. عندي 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 طموحات كبيرة إن شاء الله نكون عند حسن ظن الإدارة اللي قامت بمجهود باش كنت هنا في أنطاليا. أتمنى إن شاء الله نديروا موسم مليح ونشرفوا العقد ويكونوا الأنصار إن شاء الله فرحانين بينا إن شاء الله.